اللهم الطف بأهلنا المستضعفين المظلومين في قطاع غزة وفي كل مكان يذكر فيه اسمك يا أرحم الراحمين. اللهم داوِ جرحاهم، عاف مبتلاهم، اشف مريضهم، اللهم أشبع جائعهم، اللهم تقبل شهداءهم. اللهم إنه قد عز النصير، ولا حول لهم ولا قوة إلا بك يا ناصر المظلومين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم سامح تقصيرنا، ولا تؤاخذنا بذنوبنا ولا بما فعله السفهاء منا.